السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي لمسة إكرام. أول وصفة على قناتي درت لكم لي دونيت، خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. فوالا هنايا كيما رانا نشوفوا. بالنسبه للمقادير نتاع الوصفه نتاعنا نتاع لي دونيت، كيما رانا نشوفوا هنايا عندي 2 حبات بيض بحجم يكون متوسط على درجه حراره الغرفه. عندي نصف كيس خميره كيميائيه. عندي 2 أكياس تاع 5 غرام من سكر الفانيليا او لافاني عادي او ليكيد. عندي هنايا 2 مغارف كبار تاع زبده اللي كنت ذوبتهم خليتهم يبردوا. عندي كاس نتاع الحليب ديفت 240 مليلتر. عندي مغرفه معمره مليح نتاع خميره الخبز. عندي كميه من الفرينه باش نطم هذا العجينه نتاعي. معناها ما نقدرش نعطيكم القوام، عفوا ما نقدرش نعطيكم الكميه معناها اللي تجي سوا باش نطمو هاد لاباط. معناها كل الفرينه وشحال تديلي معناها لانه على حسب البيض هذا الكميه ترفد لي تاع الفرينه. وعندي كذلك قرص ملح. نبداو مباشره في الطريقه. هنا عندي الكاس نتاع الحليب لازم يكون دافي ما يكونش حامي، ندفيه ومن بعد نبقى نضيفه في المقادير الاخرى. قلنا المغرف تاع خميره تاع الخبز. وعندي لافاني كما قلت لكم 5 غرام، معناها 10 غرامات من من سكر الفانيليا، او قلت لكم لافاني عادي ولا مهم كي تكون عندكم فانيليا عادي، يعني اي نوع اللي يكون عندكم نضيفوه. هنا نسيت ما قلت لكمش في المقادير، عندنا 3 مغارف بيان بومبي تاع سكر عادي. ونخلط كامل المقادير اللي عندي اللي قلت لكم عليهم، ومن بعد نبقى نضيف البيض والمارغرين ولا الزبده اللي تكون ذايبه. ولا تحبوا تخلوها تكون لازم تكون طريه، ما تكونش معناها خرجوها من الثلاجه فمهم. ونخلط مليح كامل. نبقى نضيف البيض كما راكم تشوفوا. انا قلت لكم البيض ما يكونش بزاف، ما يكونش الحبه كبيره بزاف. اذا كان عندكم كبير معناها ضيفوا حبه كبيره وحبه صغيره. الزبده كما قلت لكم ونخلط مليح لازم حتى يذوب لي، نحس بلي داك السكر خلاص ذاب لي. فوالا بهذه الطريقه. ومن بعد نبقى نضيف في الفرينه. انا هنايا الفرينه دات لي حوالي ثلث غير بشويه. وهنايا ومع كذلك نصف كيس من الخميره الكيميائيه والقرصه نتاع الملح اللي قلت لكم عليها. انا قلت لكم الخميره عفوا الفرينه دات لي حوالي 3 كيسان وربع. الفرينه كما قلت لكم كل فرينه وشحال تشرب. في المره الاولى نضيف كاس، نخلط مليح بالفوي ومن بعد نزيد الكاس الزاوج ونخلط مليح ومن بعد حتى نحس لاباط بدات تلم عندي. نبدا نخدم فيها بيدي باش نحس بلاباط العجينه نتاعي ونتحصل على هذا القوام اللي راكم تشوفوه فيه. معناه لازم تكون تلصق في اليد ولكن ماشي تلصق بزاف بزاف بزاف. من بعد نضيف لها شويه برك رشه خفيفه برك من الفرينه ونسقمها شويه عبر ما نسقمها برك وتقعد لي ونقدر نتحكم فيها. ومن بعد نغطيها بطرشونه ونخليها حتى تخمر. انا خليتها حوالي ساعه ونص. مرت ساعه ونص. شوفوا خمرت لي، خسرتها الخموريه وضعت شويه فرينه هنايا فوق البلان دو طرافاي نتاعنا بالحلال. وشوفوا نبدا نحلل فيها لاباط. هاد لاباط تكون بزاف بزاف سهله في الخدمه تاعها، كل ما تريح كل ما تسهل عليك في الحل تاعها. نخليها شوفوا نخليها بهذا السمك، ما نكون رقيقه بزاف ما تكون خشنه بزاف في الوسط. ونطبعها بهذا الشكل. معناها الطابع اللي يكون عندك انت مدور معناها على حساب الحجم اللي تحبيه انتيا في لي دونات نتاعك. نطبعها بهذا الطابع ومن بعد نجيب معناها الثقب يكون صغير. انا جبت اون دوي وبديت نثقب فيها في الوسط. ولكن هذوك معناها هذوك العجينه اللي تبقى لي في الوسط اللي نحيها ما نقيسهاش، ما نرميهاش، ماشي ما نرميهاش عفوا، ما نعاودش نلمها مع العجينه تاع الاطراف اللي تبقى لي، لا نعاود هذه من بعد هذه ونقليها وندير لها شويه تاع مانيش عارف تاع صوص شوكولا ولا مانيش عارف تاع نيسلي كما تحبوا نتوما تاكلوها وكلوهم عادي.
كيما راكم تشوفوا هنايا، ونثقبهم ونحيهم ونخليهم هنا في الدار كيما ما نقيسوهمش، عفوا ما نعاودوش نرموهم، نعاودوهم على لاباط نتاعنا. فوالا هكا نكمل كامل العجينه تاعي ونخليها تري. بعد ما كملتها كامل نحطها في بابي كويسون كيما راكم تشوفوا، قطعته مربعات، عفوا اي نعم مربعات على حساب الدوائر اللي درتهم، ونخليهم فيه حوالي يتضاعفوا حوالي نصف ساعه الى ساعه، معناها على حساب الجو اللي عندنا. وشفتوا دوك الصغيورين كيفاش درت لهم من بابي كويسون خصيص عليهم، وخليتهم هما ثاني كيخمروا ونقليهم. نقلي فيهم على نار اقل من متوسطه وزيت ساخنه. وبالنسبة للتزيين عندي هنايا حلوى رقيقة، عندي صوص سكر، عندي غناش تاع شوكولا اللي كنت ذوبته في حمام مائي وضفت له الماء حتى يولي لي ليس، وعندي كذلك كمية من جوز الهند. والتزيين دايما يبقى اختياري. ولا بعد ما كملت زينت كامل حبات التوعية، دوك ما بقى لي الا نقول لكم تهلا في روحكم وشهية طيبة.